اليوم فاتح ماي وانت عارف حقوقك كعامل؟ بزاف ديال المغاربة كيخدموا كل نهار وما عارفينش باللي القانون كيحميهم، وبزاف من المشغلين كيستغلوا هذا الجهل باش ما يعطيوش العمال حقوقهم كاملة. ركز معايا، هاهم ثلاثة حقوق قانونية خاصك تعرفهم. أولا، فاتح ماي عطلة مؤدى عنها بالقانون. المادة 217 من مدونة الشغل واضحة، المشغل ما يقدرش يخليك تخدم اليوم بلا موافقتك، وإلا خدمتي خاصك تقاضى أجر مضاعف. ثانيا، العطلة ديالك ما تنازلش عليها حتى ولو وقعتي على عقد كيقول عكس هذا الشيء. أي بند كيخالف مدونة الشغل باطل قانونيا، حقوقك فوق أي عقد. ثالثا، CNSS حق مكفول وليس منه. المشغل ملزم يصرح بيك في CNSS من أول نهار ديال الخدمة، إلا ما دارش هذا الشيء كيتابع جنائيا. اليوم عيد الشغل ماشي غير نهار عطلة، هو نهار تتفكر باللي عندك حقوق والقانون كيحميك. واش مشغلك كيحترم هاد الحقوق؟ أنا ستيل محامي، تابعني باش تعرف اللي ليك واللي عليك.